سالو مي زامي، نتمنى تكونوا صافا كيف ديما، تكونوا بصحه جيده. هذه اهم حاجه من غير نقرايو هادشي كامل. الصحه هي اهم حاجه. بون بوغ هاد لا فيديو غادي يكون شويه مختلف على الفيديو اللي كنت كندير. علاش؟ حيت هاد الفيديو هذا متعلق بالناس اللي عندهم توجيه. انا حاسه بكم. توجيه شي حاجه اللي فريمون كتكون هي المسار ديال حياتك، كيف كنقولوا المهنيه، فهي بسببها غادي تخدم ولا غادي تكون واحد الرصيد معرفي مهني من بعد هو اللي عليه غادي تخدم وعليه غادي تحقق الاهداف ديالك. النصيحه ديالي الاولى، ما ديرش شي حاجه ما عجبكش. نقول لك علاش. حيت ملي غدير شي حاجه ما عجبكش وعجبه والديك ولا عجبه صحابك ولا سي با، ما غاديش تقدر تعطي فيها، فغادي كرياتيفيتي كتكون ناقصه بزاف. فهنا كيف كنقولوا منين كتكون كرياتيفيتي ناقصه بزاف، ما عندك ما دير بشي حاجه اللي انت ما غاديش تستافدك، او بلوتو ما عندك ما دير بشي حاجه اللي انت ما غاديش تقدر تستافد منها. هذه لا بروميير دي شوز. لا دوزيام دي شوز، دير شي حاجه اللي انت عارف راسك غتعطي فيها. راه نقدر نبغي الحاجه ولكن ما غاديش نعطي فيها، يعني ما غاديش نكون عندي ديك القوه باش نكمل فيها. ونعطيكم واحد المعلومه، راه لا فاك ولا لي زيكو ولا سي با اي حاجه بعد الباك كتكون عالم اخر. شوف راه ما غاديش نقول لكم عالم اخر حيت من جانب السلبيه، وانما لا بالعكس، هو شي حاجه زوينه وايجابيه. كتلقى راسك بديتي كتكبر، كتلقى راسك بديتي كتاخذ مسؤوليات على راسك، كتلقى راسك بديتي كتحمل شي حوايج اللي ما كنتيش قبل والديك ولا الناس اللي عزاز عليك هما اللي كانوا كيديروها لك، بينما انت كنتي غير مقتصر على الدراسه فقط. الجامعه با دو تو ماشي بحال هكا. هذه كانت النصيحه الاولى ديالي. والنصيحه الثانيه كيف قلت لكم، ضروري خصكم ديروا شي حاجه اللي نتوما قادرين عليها، شي تخصص اللي فريمون نتوما عارفين راسكم غادي تعطيو فيه. ما غاديش تبقاو مثلا نقول ولا راه هذا صعيب، راه واخا عزيز عليا، راه صعيب مثلا لاركتيكتور، عارفه انا صعيبه وميم طون زيد عليا ولكن باغي نديرها. يعني شي حاجه ما قادرش عليها بلا ما نديرها. حتى شي حاجه مستحيله، هذه اكيد هذه متفقين عليها. ولكن شوف نقول لك كيف قلت لك دائما، لا فاك ماشي بحال الباك. لا فاك هي واحد لو شومان اللي غادي تقطعو بوحدك، ما غادي يقطعو معاك حتى شي واحد، غادي تكون بوحدك وديك الساعه غادي تعوم بحرك. راه حتى شي واحد ما غادي يكون حداك، غادي تعوم بحرك بهذا المعنى. كيف قلنا لا ترويزيام دي شوز سي كو خصك تختار شي حاجه اللي فيها مستقبل. كيفاش كنقولش كدير الميديسين حيت فيه مستقبل ولا دير التعليم حيت فيه مستقبل، با دو تو ما كنقولش هاد الهضره، ولكن شي حاجه اللي فيها مستقبل كنت يعني عارف راسك انت منين غادي تعطي فيها غتوصل لشي حاجه. الارزاق بيد الله، ولكن عارف راسك انت غادي تعطي شي حاجه فيها اللي غادي تقدر تمشي بها بعيد، غدير دي بروجي ديالك، غتقدر تخرج على برا المغرب، تبقى في المغرب وتعطي يعني واحد الكرياتيفيتي ولا شي حاجه اللي انتاجيه ديالك انت خاصه. هنا فين تقدر ولا نقدر نقول انك نجحتي في الشوا ديالك. هذا ما كان بالنسبه لي شوا. غادي نقسموه على جوج الحوايج. الثانيه ما غاديش نهضر عليها في هذا الفيديو، فإلا بقاو عندكم تساؤلات ولا شي حاجه طرحوهم لي في التعاليق باش هكا نجاوبكم على التعاليق، او ميم طون في الفيديو الجاي نجاوبكم على التعاليق، او ميم طون ندير لكم لا بارتي الثانيه ديال هذا الفيديو. لا بارتي الاولى غادي نهضر على الناس اللي نجحوا في لي كونكور. الناس اللي نجحوا في لي كونكور اللي غادي ينجحوا بلوتو ولا اللي نجحوا. الفيديو غادي يكون من هنا تقريبا لبدايه العام الدراسي ان شاء الله. فهادو شوف منين دفعتي كاع لي كونكور وطاحت في شي وحده وجيتي في لا ليست داتونت ولا لا ليست برينسيبال وعارف راسك غادي تعطي فيها في سرها. باغ اكزومبل ياك انا كنت باغي الميديسين مي ما جبتش الميديسين، راه واخا ما جبتش الميديسين ولكن عندي شي ميول لشي حاجه اخرى نقدر نديرها. يعني غندير لي بلان، ما نعوج على شي حاجه باش نطيح في شي حاجه اخرى. مثلا نعول على الميديسين وصافي الا ما جاتش الميديسين راه نهايه العالم. ما كايناش هذه، رزقك انت ما كاش في الميديسين ديك الساعات. ما ربي ما كتبش الميديسين ديك الساعه. نقدر ندير انجينيور مثلا فلانسا بلوتو لانسام، كاين لي فيستي، كاين لو اس تي، كاين بزاف د الحوايج. هنا غادي نهضروا على لا بروميير دي شوز. قلنا هما
لي كونكور اللي نجحتي فيهم ولا اللي دزتي في لا ليست داتونت، يعني كيبقى عندك داك البورسونتاج ديال الامل باش كتنجح. واخا في لا ليست داتونت باش كياخذوك زعما لا ليست داتونت بحال لا ليست برينسيپال لا ميم دي شوز، ما كاينش فرق. يكذب عليكم الكذاب، ما كاينش فرق، حيت ما غاديش تحط لكم في الغولفي دو نوت ديال بروميير اني في لا فاك كوم كوا راك كنتي ليست برينسيپال، با دو تو، ما كايناش هاد القضيه. فهذه من جهه. من جهه ثانيه كيف قلت لكم ما تحبطوش، خليو املكم في الله قويه. اللي ما جاتكش وراك انت خدمتي كونكور، راك خارج عارف راسك خدمتي ولكن ما جبتيش كونكور، نساه، راه ما كانش لك فيه الخير. وخضر تبقى تلوم راسك تحسر وتبكي، اون فان كونط غادي يجيك داكشي اللي مكتاب لك انت، ماشي انا ولا ماشي واحد اخر، انت بالضبط اللي غادي يكتب لك هو اللي غادي يجيك. هذا مكان ثالث حاجه انك تشوف صحابك دايرين مثلا لانصام وانت غادي لافاك وغادي يبقى فيك الحال، مابقاش فيها الحال. علاش؟ حيت تقريبا لا ميم دي شوز، غير هي لانصام كيف كنقولوا بيان اورغانيزي وعندها شي حوايج لي دو بلوس على لافاك. باغ كونطخ لافاك كيخليك انك تعتمد على راسك اكثر، فبارفوا كتلقى راسك لي كور كتجيبهم لراسك، كتلقى راسك كدمر اكثر، يعني غادي يكون واحد لي فور دو بلوس كاين. ثاني حاجه كاين لي دوفوار بلوتو لي دوفوار سورفي، لي كونترول كونتينيو. هذوك لي كونترول كونتينيو فالناس ديال لافاك ما عندهم اكزامان فينال واحد في الاخر العام، بينما الناس اللي عندهم لانسام لي زيكول بلوتو كيكون عندهم لي كونترول كونتينيو. لي كونترول كونتينيو باش كيعاونوهم واحد البورسونتاج، باغ اكزومبل 50% 25% كيتعطاهم كيتحسب لهم على اكزامان فينال وكيخرجوا بالريزولطا في الاخر. نعطيكم مثال، باغ اكزومبل واحد قاري في لو اس تي، واحد قاري في لانسام، ياك هادوك بجوج غادي نشدو الاول، غادي نتبعوا لي الباركور ديالو، غادي يكون داك الاول مشى علاش دخل لانصام وفرحان بها حيت قرا عامين اوتوماتيكمون كيدوزو العام الثالث. باغ كونطخ مول اس تي غادي يكون عنده ماستر عامين، ابخي خصو يمشي يقلب على شي ليسونس ولا على شي سيكل دانجينيور. هنا فين كاين الاشكال، فمول لانصام غادي يحذفوا لي او غادي يدوزوا لي ديك المرحله ديال الكونكور. باغ كونطخ هذاك مول لو اس تي يعني عنده واحد الاشكال ديال انه خصو يدخل شي ايكول اخرى باش يعتق راسو، كيف كنقولوا يا كو سوا كانت ليسونس بروفيسيونيل ولا ليسونس عاديه فوندامونتال. تقريبا سالينا الفرق ما بين هاد لي دو. دابا غادي ندوزو لي فيستي. الناس اللي باغيين يديروا لي فيستي عند تجربتي الخاصه ايتيديون دو لا فيستي دستات، وفي لي فيستي صراحه كنت في الاول ما باغاهاش، ولكن ابخي اقتنعت بالفكره. كيفاش اقتنعت؟ لي بروف سون زعما كيف كنقولوا كومبيتون. كاين ثاني واحد حاجه ديال الصرامه، كو سوا او نيفو دي زيكزامان ملي كيتحط ليكزام، كو سوا او نيفو دو لا كوريكسيون. يعني انا ما غاديش نقول لكم بلي راه ساهله، لا يعني باش كتجيب لا موين شويه صعيبه، ابخي كتقلب على المونسيون. حنا ما كنقلبوش على لا موين، مي كنقلبوا على 12 الفوق. هنايا فين كتقدر تخولك انك دوز العام الثاني اللي هو الدوست سميتو، ماشي الدوغ، الدوست عندنا في لي فيستي. وهاد الدوست هذا كيفاش كيكون؟ ملي كدوز العامين كيبقى عندك لو شوا ديال انك دير سيكل دانجينيور منين غادي تجيب لا نوت مزيانه يعني مونسيون، سينو كدوز ليسونس ال اس تي فوندامونتال، سينو غادي تمشي لليسونس بروفيسيونيل. ليسونس بروفيسيونيل كتكون بريفي فكتخلص عليها 3 مليون 4 مليون يعني 30,000 درهم. زعما كتكون صراحه زعما بروفيسيونيل، يعني بارفوا كتقرا غير سجل الحد. هذه ما كنصحش بها الناس بزاف، كنصحوكم منين تكملوا القرايه ديالكم في لافيستي كملوا ليسونس ال اس تي اللي عليها زعما هي مزيانه بالنسبه لي. انا بغيتي تكمل في ليسونس فوندامونتال في لي اس تي بلوتو ودير ابري ليسونس بروفيسيونيل، ديك الساعه عندك الحق. اما باش انت قاري 2 زون وتمشي تقرا ليسونس بروفيسيونيل سا سيغ ريان، بحال راك درتي غير ايكول بريفي سير ليها احسن. فهنايا يعني كنهضروا على فيستي واحد ليتابليسمون اللي بوبليك دخلات فيه شويه لا سيمي بريفي، ديك شويه البورسيون ديال بريفي، ولكن كنقول بلي بريفيرابل انك تقرا ليسونس عاديه كيف عاديه. المهم كتكون بوبليك. هذا من جانب. من جانب اخر لي فيستي
كيف قلت لك كتقويك اكثر، كتقويك بمعنى انك كتشوف شي حوايج اللي فريمون كنتي ما كتشوفهمش في الباك، ما كنتيش كتشوفهم في السيزيام، ما كنتيش كتشوفهم في حتى شي نيفو من لي نيفو سوب بلوتو لي نيفو يعني ليسي ولا كوليج. فكتعلم بزاف د الحوايج، كتعلم تثيق في راسك، كتعلم بروف خيهضر معاك خصك تحترمو البروف، يعني بلي لونفي واحد المكان مقدس، وبلي الا ما كنتيش كتحضر لي كور ديالك وما كنتيش متبع وكنتي اجور كنتي قاد براسك، راك ما عمرك ما غادي دير شي حاجه وما عمرك ما غادي تفرو بهذا المعنى. كان هذا الكلام ليكم شرحت فيه لي ديتاي، تقريبا باقي ليا نشرح لافاك يعني جي اس تي اف سي اس بحال هكا فاكولتي دي ايكونومي وديال دغوا، هادو بجوج باقي لي نشرح علاقتهم مع يعني او بلوتو الدروس ديالهم، كيفاش كيتحطوا لي زيكزامان، الصعوبه، شنو المشاكل اللي كيعانيو منها الطلبه من كيمشيو كيقراو في لي فاكولتي، شنو زعما الحوايج اللي خصنا نتفاداوهم، شنو اللي خصنا نديرو قبل ما ندمو، حيت اخيب حاجه انك تندم منين توصل دوزيام اني د لافاك ولا تروازيام اني وتقول اوبس ضيعت واحد العام ولا عامين، شنو كنت كندير الناس اللي كانوا كيقراو شنو كنت كندير انا. باغفوا كتقدر تقرا وتضرب تماره بصح، ولكن في الاخر ما كطيح على حتى شي نقطه، كتلقى راسك لا ضارب لا موين ولا راجل دي غاتخاباج لي غاتخاباج حتى هما غادي نهضروا عليهم. ما نحرقش لكم مراحل، جيبو زام وان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي. السلام عليكم وصلوا لي في راسكم. سلام.